معقل أصبح ثاني أغنى دولة في العالم، وأول دولة تتيح النقل العام مجانا للجميع. أقل عامل فيها يتقاضى 1900 يورو. 50% من مواطنيها تقريبا لا يحملون جنسيتها. أكثر من 200 ألف شخص يزورها يوميا. مواطنوها يحملون 170 جنسية مختلفة، ولا وجود فيها للفقراء. لوكسمبورغ عالم مختلف تماما. عند ذكر لوكسمبورغ فإن أبرز سمة تميز هذه المدينة هي تعدد الثقافات وتنوعها، إذ تضم على أراضيها أكثر من 170 جنسية مختلفة، وذلك لوقوعها بين 3 من أكبر الدول ثقافيا على مستوى العالم. ومما يميز هذه المدينة أيضا أن 45% من سكانها تقريبا ليسوا من مواطنيها، أي أنهم لا يحملون جنسيتها، مما يجعلها توفر سوقا كبيرة للعمل، إذ يتدفق إليها العمال من الحدود الفرنسية والبلجيكية والألمانية. وتنعكس ثقافتها المتعددة على منهاجها التعليمي، حيث أن نظامها التعليمي متعدد اللغات بشكل كبير، تماما كما هو الحال في مجالات الحياة اليومية الأخرى. فبالإضافة إلى المدارس التي تديرها الدولة، توجد المدارس الخاصة الدولية المعروفة على نطاق العالم بامتلاكها نظاما تعليميا يعد الأفضل على مستوى العالم، وبذلك يضمن الأطفال بداية تعليمية نموذجية في هذه المدينة، ويكبرون ضمن هذا النظام الذي يتكيف باستمرار مع متغيرات العالم. لا مكان للفقراء هنا. لوكسمبورغ من الدول ذات المستوى المعيشي العالي بالنسبة للفرد، ولديها أعلى حد أدنى لراتب الشخص عالميا، حيث أن أقل عامل في هذه المدينة يحصل على 1900 يورو، أما متوسط الرواتب فيها فهو 5900 يورو، وهو أعلى متوسط للرواتب في أوروبا. ويتمتع اللوكسمبورغيون بمستوى معيشي مرتفع عن متوسط الاتحاد الأوروبي. كذلك تصرف الحكومة في هذه الدولة حوالي 6.9% من الناتج المحلي الإجمالي على قطاع الصحة، وذلك وفق إحصائيات منظمة الصحة العالمية. وفي المتوسط فإن مستشفيات لوكسمبورغ تضم 5 أسرة جاهزة لكل مواطن، و3 أطباء لكل 1000 نسمة، و12 ممرضة لكل 1000 نسمة، وهو المعدل الذي يفوق معدلات الدول الأوروبية بكثير. صغيرة الحجم عظيمة التأثير. رغم أنها من الدول صغيرة الحجم في أوروبا، لكنها دولة منفتحة جدا وعظيمة التأثير في محيطها، وذلك بسبب تعدديتها الثقافية. ولوكسمبورغ أيضا من الدول الرائدة في الاقتصاد الدائري الذي يستهدف تقليل الانبعاثات وتقليل السلع المهدورة، وذلك بالتزامن مع تطوير الأنظمة الصحية والاستهلاكية. وبشكل عام 5 عناصر تشكل ريادة لوكسمبورغ. أولها وأميزها هو التنوع، أما ثانيها فهو التواصل، إذ يتميز شعبها بقدرة عالية على التواصل، مما يجعل الأشخاص يتواصلون مع بعضهم البعض بسهولة. أما العنصر الثالث فهو الاستدامة، إذ يرى المسؤولون أن المستقبل يكون في الاستدامة، لذلك يركزون على بعض الأنشطة والمشروعات التي تطور هذه الناحية في البلاد. أما العنصر الرابع فهو المبادرة في التجربة وتطوير التجارب الجديدة. والعنصر الأخير والأهم هو الاستغلال المثمر للطبيعة وجمالها وعطائها. وبينما يفد إلى لوكسمبورغ 200 ألف شخص تقريبا من الباحثين عن العمل أو الدراسة، كذلك تقدر أعداد السياح القادمين إلى لوكسمبورغ ب1.5 مليون شهريا. كما يتصف الاقتصاد في دولة لوكسمبورغ بنمو سريع وقوي، ومستوى التضخم فيه منخفض جدا، ويعد من الاقتصاديات ذات الدخول المرتفعة، كما أنه لا يعاني من البطالة. وفي السابق كان القطاع الصناعي في البلاد تسيطر عليه صناعة الصلب والحديد، لكنه اليوم أصبح اقتصادا متنوعا، حيث دخلت صناعات جديدة ومختلفة مثل صناعة المواد الكيميائية والآلات والمعدات الثقيلة، وصناعة قطع غيار السيارات، وغيرها من الصناعات الحيوية. أول رئيس وزراء يتزوج رجل، في تصرف وصف بالغريب وأحدث ضجة إعلامية،
أعلن رئيس وزراء لوكسمبورغ كيزافي بيتيل عقد قرانه على صديقه غوديه ديستيناي عام 2015، وقد نظم حفل زفاف حضره رئيس وزراء بلجيكا الليبرالي شارل ميشيل، وبذلك كان رئيس وزراء لوكسمبورغ أول مسؤول أوروبي على هذا المستوى يعقد زواجا مثليا. وعقدت الزواج رئيسة بلدية لوكسمبورغ ليدي بوليفار. وبينما علت الانتقادات تجاه رئيس الوزراء آنذاك، إلا أن الصحف اللوكسمبورغية دافعت عن التصرف قائلة أنه يقدم صورة لبلد متقدم في القضايا الاجتماعية. تاريخ عريق. يعود تاريخ تأسيس الدولة اللوكسمبورغية إلى الدولة الرومانية، وكانت بدايتها على أنها حصن روماني، وذلك بسبب موقعها الجغرافي المتميز الذي كان يسهل الوصول إلى إسبانيا بين القرن السادس عشر والقرن السابع عشر. وظهر اسم لوكسمبورغ للمرة الأولى عام 963 بعد تأسيس الدولة على يد الكوند سيغفريد الذي ينحدر من نسل شارلمان حاكم مملكة الفرنجة، حيث منح الكوند سيغفريد منطقة قريبة من وادي نهر الزيت كانت آنذاك معقلا صغيرا يسمى لوكسمبورغ. وما تزال الدولة وعاصمتها تحملان الاسم نفسه إلى اليوم. وعلى مدى القرون الخمسة التالية حكمها آل لوكسمبورغ الأقوياء، ثم تم تمرير الحكم إلى عائلة هابسبورغ. واليوم تمتلك لوكسمبورغ بنية تحتية كبيرة، ولديها نظام مميز من الطرق البرية والبحرية وخطوط السكك الحديدية، إضافة إلى الموانئ والمطارات وشبكة اتصالات متطورة. كذلك فإن لدى لوكسمبورغ نظام إمدادات للطاقة يعمل بشكل فعال وممتاز، إذ تخصص الحكومة اللوكسمبورغية النسبة المئوية الأعلى من ناتجها المحلي لدعم البنية التحتية. دولة لوكسمبورغ، أو كما تسمى رسميا دوقية لوكسمبورغ الكبرى، تقع في أوروبا الغربية، وهي إحدى دول البنلوكس، وتعرف بأنها ثاني أغنى دولة في العالم. من الغرب والشمال الغربي تحدها بلجيكا، ومن الشرق والشمال الشرقي ألمانيا، أما من الجنوب فتحدها فرنسا. عاصمتها هي مدينة لوكسمبورغ، وهي إحدى عواصم الاتحاد الأوروبي مثل بروكسل وفرانكفورت وستراسبورغ، كما أن لها مكانة بين العواصم الأوروبية، حيث تستضيف عددا من مؤسسات الاتحاد الأوروبي، منها محكمة الاتحاد الأوروبي ومحكمة المدققين الأوروبية وأمانة البرلمان الأوروبي وبنك الاستثمار الأوروبي. في 18 من أكتوبر لعام 2012 تم اختيار دولة لوكسمبورغ للمرة الأولى في تاريخها السياسي لكي تشغل مقعدا مؤقتا في مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة.